السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لكن جميل جدا في نفس الوقت، وأتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مربعنا النهاردة نقدر نشغل منه نقدر نعمل منه بطانية بيبي، مفرش للسرير، مفرش للسفرة، شال مستطيل، بلوزة، كارديجان، أي حاجة احنا حابين نكونها من مربع. المربع سهل وبسيط، ممكن نشتغله بلون واحد لكل المفرش او لاي قطعة بتشتغليها، وممكن تشتغلي بمجموعة الوان. المربع الواحد ممكن تشتغليه باكتر من لون، ده هيكون موديل. ولو حابة ان انت تشغلي بشكل جديد هتخلي كل 4 مربعات مع بعض بلون واحد والاربعة التانيين بلون مختلف وهكذا، وبتجمعيهم مع بعض بلون واحد اللي هو طبعا بيكون لون التشبيك. وممكن كل 4 مربعات تحطي كده فيونكة في المنتصف، هيكون مفرش جميل جدا، بيكون بيدينا شكل جميل وممكن نسميه مفرش الفيونكات. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. الإبرة دي 3.75 لكن هي ما يعادل 3.5 من الإبر السيليكون أو الألومنيوم. في البداية بنبتدي نكون دائرة مكونة من 5 سلسلة، بنقفلها بغرزة منزلقة وبنشتغل جواها 16 غرزة عمود بلفة. هسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقد البداية. عشان اكون سلسلة بيكون عندك على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسحب الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5. بسيب 4 سلاسل الأخيرة وبروح لأول سلسلة، بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. خيط البداية بخليه معايا في ظهر السلاسل، ابتدي أخفيه وإحنا بنشتغل. هنشتغل 16 غرزة عمود بلفة، وارتفاع العمود بلفة بيكون 3 سلاسل. طيب أنا مش محتاجة أن أخلي العمود الأول مجموعة من السلاسل، أنا عاوزة أشتغله على طول عمود. خلاص نرتفع سلسلتين، 1 2، مش هنحسبهم من العدد، هم مجرد بس سنادة توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي هشتغلها. يعني برتفع ارتفاع بيكون أقل سلسلة من الغرزة اللي أنا بشتغلها. وبعد كده ببتدي أشتغل غرزتي، بلف الخيط على الإبرة، بدخل فراغي داخل الدائرة ومعايا كمان خيط البداية. هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، بسحب الخيط وأخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هسحب الخيط وأخرج منهم كده عمود 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معانا 16 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني كده، بقى معانا 16 غرزة عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 عمود. في نهاية السطر بقفل فوق أول غرزة بغرزة منزلقة. خيط البداية خلاص كده اختفى معانا زي ما احنا شايفين. هنبتدي فوق أول عمود بيقابلني ببتدي أشتغل 3 عمود بلف بردك زي ما احنا اتعودنا مع بعض، برتفع سلسلتين مش بحسبهم من العدد. هشتغل فوق أول فراغ 3 عمود بلف، 3 دبل كروشيه، 1 2 3. زي ما احنا شايفين كده كونا أول مجموعة عندنا اللي هي تبقى تعتبر زاوية من الزوايا الأربعة. بعد كده باخد سلسلتين، 1 2، هلف الخيط على الإبرة، هسيب فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود بلفة 1 دبل كروشيه، توتشين، سلسلتين، 1 2، هلف الخيط على الإبرة، هسيب فراغ وهروح اشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3. ناخد سلسلتين، 1 2، هسيب من تحت فراغ واروح للفراغ اللي بعده اكون عمود بلفة 1، سلسلتين والف الخيط، بسيب فراغ واروح اشتغل 3 عمود. بعد كده بسيب باخد سلسلتين من فوق، بسيب فراغ من تحت واروح اشتغل عمود بلفة 1، سلسلتين هسيب تحتها عمود واروح اشتغل هنا 3 عمود بلفة، سلسلتين بسيب فراغ من تحت واروح اشتغل هنا عمود، سلسلتين بسيب فراغ من تحت، وارجع معاكم نقفل بغرزة منزلقة، ويكون طبعا السطر رقم 2 خلص معانا. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر اخر حاجة اشتغلتها كانت السلسلتين. هروح بقى فوق اول عمود اشتغلته بقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. زي ما احنا شايفين كده اتكون معايا شكل المربع. طيب العمود الاول هبتدي اشتغل فوقيه عمود بلفة 1 بس، 1 2 سلسلة، وبعد كده عمود بلفة في الفراغ الاول هو.
طيب السطر اللي احنا هنشتغله ده يا بنات هو السطر اللي ببتدي اكرره على مدى ارتفاعي ايا كان عدد السطور اللي انت محتاجاها على حجم المربع اللي انت عاوزاه. يعني ممكن تكبري المربع ان شاء الله حتى تشتغلي مفرش السرير او بطانية للبيبي من مربع واحد. بتشتغلي تكرار السطر اللي احنا هنشتغله دوت لغاية ما توصلي لنهاية المربع اللي انت محتاجاه. ان اول غرزة بتقابلك بتشتغلي عليها عمود، تمام. ببتدي اشتغل على العمود التاني 5 عمود بلفة اللي هو العمود اللي في المنتصف. يعني انا بعد كده في السطور اللي جايه وهنشوف مع بعض دلوقتي هنبتدي نشتغل على كل الاعمده اللي هي بتكون الاولى قبل العمود اللي في المنتصف. انا عندي هنا 3، واحد على اليمين واحد على اليسار وواحد في المنتصف. المنتصف دايما بشتغل عليه 5 عمود بلفة، تمام. اما كل الاعمده اللي بتكون على يمين العمود اللي في المنتصف ويسار العمود اللي في المنتصف بشتغل عليهم عمود بلفة واحد. انا دلوقتي العدد لسه معايا صغير، ما عنديش غير 3 عمود. المنتصف بس هو اللي بشتغل عليه 5 عمود، اما اللي على اليمين ولا على اليسار بشتغل عليهم عمود بلفة واحد. يعني هنا هنشتغل 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 و5. العمود اللي بعده عمود بلفة واحد. كده خلصت معانا الزاوية في السطر رقم 3 اللي هو يعتبر السطر رقم 2 بالنسبة لي، بالنسبة للشكل اللي احنا بنكونه. فوق السلسلتين زيهم بالظبط سلسلتين، 1 2. فوق العمود في المنتصف هو بردك عمود في المنتصف. فوق السلسلتين اللي جايين كمان سلسلتين، 1 2. هيقابلني بردك تاني اول عمود فوقيه عمود واحد بس. العمود اللي جاي 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 و5. العمود الثالث فوقيه عمود بلفة واحد. وتاني برجع اكرر يا بنات ان انا فوق السلسلتين سلسلتين، فوق العمود عمود، فوق السلسلتين سلسلتين. العمود الاول بشتغل عمود واحد، العمود التاني 5 عمود، عمود واحد، وهكذا بكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. فوق اول عمود ببتدي اشتغل عمود بلفة واحد، بس في الاول بنقفل بغرزة منزلقة. برتفع 1 2 سلسلة، وبعد كده ببتدي اشتغل اول عمود فوقيه عمود. طيب تعالوا نشوف هنا العدد عندنا بقى كام. 1 2 3 4 5 6 7. احنا عايزين العمود اللي في المنتصف 1 2 3 1 2 3، والعمود اللي في المنتصف اللي هو بيكون رقم 4 من الجهتين، تمام. بمعنى ان فوق ال3 عمود الاولى ببتدي اشتغل عمود عمود عمود. انا محتاجة بس في المنتصف السنتر او المركز العمود اللي فيهم هو اللي بشتغل عليه 5 عمود بلفة. يبقى كده 1 عليه عمود، 2 عمود بلفة واحد، 3 عمود بلفة واحد. كده وصلنا للعمود اللي كان في منتصف ال5 اللي تحت. هبتدي اشتغل عليه 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 و5. نبتدي نشتغل على بقية الأعمدة ال3 الباقيين اللي هم على اليسار. عمود عمود عمود، 1 2 و3. نبتدي ناخد فوق السلسلتين. دايما المكان ده ثابت ما بيتغيرش معايا. 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة. وبرجع تاني اكرر فوق الزاوية دي اللي انا عملته هنا 3 عمود، 5 عمود فوق العمود اللي في المنتصف، 3 عمود بلفة، سلسلتين عمود، سلسلتين، ونكرر لغاية ما نوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده السطر رقم 4. 1 2 3 4. السطر اللي جاي هو خلاص نفس طريقة التكرار هي اني باخد العمود اللي في المنتصف سنتر الاعمدة بشتغل عليه 5 عمود. اما باقي الاعمدة اللي على اليمين ولا على اليسار بشتغل عليها عمود بلفة واحد. فوق السلسلتين سلسلتين، العمود عمود، السلسلتين سلسلتين. فاول عمود بلفة عندي ببتدي ادخل اقفل بغرزة منزلقة وارتفع سلسلتين بس مجرد ارتفاع، واشتغل. عندي هنا بقى نعد عدد الاعمدة
هنا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يعني بشتغل هنا 1 2 3 4 5، وهنا 1 2 3 4 5، والعمود اللي في المنتصف رقم 6 من اليمين او اليسار هو ايه العمود اللي هيكون سنتر الاعمدة عندي. يعني كده بشتغل 5 عمود فوق اول 5 عمود، 1 2 3 4 و5. العمود اللي في المنتصف عندي هنا ابتدي اشتغل عليه 5 عمود بلفة، 1 في نفس الفراغ، 2 3 4 و5. نرجع نشتغل على الأعمدة اللي جاية كلها، 1 كل واحد فيهم عمود زيه، 2 3 4 و5. زي ما قلنا مع بعض من الثوابت عندنا الأشياء الثابتة سلسلتين، 1 2 هما زيهم، عمود فوق العمود، 1 2 سلسلتين فوق السلسلتين، ونبتدي نكرر في الجهة دي والجهة دي والجهة دي بنفس الطريقة. هنبتدي نكرر على الثلاث جوانب اللي جايين بنفس الطريقة. وبشتغل كمان انا كده عندي 1 2 3 4 5، بشتغل كمان سطرين بنفس الطريقة، بس السطرين الجايين هيكونوا عندي بقى العمود اللي في المنتصف رقم كام. تعالوا نبتدي نعد مع بعض، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هنبتدي 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7، والعمود رقم 8 هو اللي بيكون عندي سنتر الأعمدة. وفي كل مرة بتعدي بنفس الطريقة. هكمل بقى السطر بتاعي دوت وارجع لكم تشوفوا وحدتنا في نهايتها بيكون شكلها ايه. طريقة التشبيك بنستخدم الخيط والإبرة، أو طريقة غرزة المنزلقة، أو باستخدام غرزة الحشو، وكل الطرق. وكمان ممكن نستخدم طريقة الجراني، ان احنا في السطر الأخير خالص اللي هو بيكون بعيدا عن الأسطر اللي احنا بنشتغلها الأساسية، بتشتغلي بطريقة ان انت بتشغلي داخل الزاوية عمود سلسلتين عمود، وبعد كده بتشغلي سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، ومن خلال السلسلة بتبتدي تشبكي في الناحية التانية وترجعي تشتغلي عمود في المربع بتاعك. لو حابين ان احنا نشرح طرق التشبيك دي، وعندنا كمان 12 طريقة للتشبيك موجودين عندنا على القناة. كل الطرق اللي انا بقولها دي حتى اللي بقول لكم نشرحها موجودة عندنا على القناة، ليها فيديو خاص. لو حابين ان انتوا تراجعوها، اتمنى طبعا ان هي تكون سهلة عليكم وتنول اعجابكم. لو حابين ان احنا نشرح من اول وجديد طرق التشبيك قولوا لي، وانا من عينيا الاتنين وعلى راسي من فوق. هكمل بقى السطر بتاعي وارجع لكم نشوف مربعنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين مربعنا في شكله النهائي. في اخر السطر بقفل بمنزلقه فوق اول عمود اشتغلته، وبعد كده برتفع سلسلتين وبشتغل بنفس الطريقه اللي اتفقنا عليها مع بعض، اني فوق كل عمود عمود، لكن في العمود اللي في المنتصف الاعمده بيكون عندي 5 عمود بلفه. وبعد كده بشتغل عمود فوق كل عمود، فوق السلسلتين زيهم سلسلتين، فوق العمود عمود، فوق السلسلتين سلسلتين، وهكذا عمود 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 لغايه ما اوصل للعمود في المنتصف. بشتغل 5 عمود عمود عمود، وبكرر ده لغايه ما اوصل لنهايه السطر. المربع بتاعنا بنشغله من 7 سطور بنفس الطريقه اللي اتفقنا عليها مع بعض، لكن لو حابه تكبري عن ال7 مفيش مشكله، حابه تقللي عن ال7 زي ما احنا شايفين. هو طريقته سهله وبسيطه ومفيهوش اي مشكله خالص. وزي ما قلت لكم طرق التشبيك اللي هي المشهوره جدا بالنسبه للمربع ده بتكون باستخدام غرزة المنزلقة أو الخيط والإبرة وغرزة الحشو. الطريقة الثالثة اللي هي بتكون طريقة الجراني، بتكون بردك ممكن تدخليها معاكي داخل المربعات. يعني لو احنا بنشغل بطانية من 4 مربعات 4 مربعات بكل لون، بشغل طريقة التشبيك اللي هي بتكون بين ال4 مربعات بطريقة الجراني، والتشبيك المربعات ال4 مع ال4 اللي بعديهم بنشبكهم بطريقة الحشو. يعني بشبك المفرش الواحد بطريقتين تشبيك. اذا حابين ان احنا نشرح طرق التشبيك زي ما قلنا مع بعض اكتبوا لي وانا على راسي من فوق من عينيا الاتنين. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو او فكرتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وين. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.